السلام عليكم، صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله كلكم على خير. مرحبا بكم في فلوق جديد. ديما تنبدا لكم الفلوق وانا سخفانه كنهج، كنت طالعه مع الدروج قالوا لي غير ارتاحي شويه. المهم البنات، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم نهاري كيفاش غادي ندوزو، اي حاجه درتها غادي نشاركها معكم. صراحه الجو صباح الموت ديال البرد والشتا كتنقط، ولكن الجو غزال ما شاء الله. المهم كيف قلت لكم غادي نشارك معكم نهاري، اي حاجه درتها غادي نتقاسمها معكم صافي. ونخليكم دابا مع الفيديو. السلام عليكم.
نصاوب الغدا، غادي نشارك معكم شنو غادي نوجد الغدا. دونك هنايا غادي نصاوب طنجيه مراكشيه، درت اللحم، درت معلقه الكمون، درت هاد الطريف هذا المصيال راه ديال الدار مغروس فيه القرنفل، 3 ديال الدروس ديال الثومه صاينين، شويه د الملحه، نص كاس ديال زيت العود وكاس كبير د الماء. انا نوريكم الكاس باش عبرت هو هذا. صافي. ودابا غادي نقص ليها البوطه على المهل بحال الشمعه، وغادي نسد عليها نزيد الكوكوط. صراحه ما غاديش تعطل ليا بزاف، دغيا غادي طيب وغادي نصاوب معاها شي سلطه وشي حاجه واحده اخرى، اي حاجه درتها غادي نشاركها معكم. صافي ها هي وجدات الطنجيه، المهم باقي ليها شويه وتكمل الطياب ديالها. هنايا خديت الروز كلاصي غسلته مزيان. غادي نضيفو دابا على هاد اللحم باش يكمل الطياب ديال يعني طيب الروز واللحم حتى هي تكمل الطياب. هنا درت الماء يسخن، خص ضروري البنات الماء يكون سخون شويه. كيف ما كتشوفوا هنا راه باقي ليا الزيت والماء ديال الطنجيه، يعني ما شربتش الماء كامل. صافي غادي نضيف ليها دابا الروز، وغادي نضيف ليها شويه ديال الجلبانه، غير شويه ماشي بزاف. باقي صراحه كاع ما نقيتها، يلا طاحت ليا في راسي. المهم غادي نزيد لها شويه الجلبانه ونضيفها على هذا الشيء، ونضيف عليها الماء القياس فاش غادي يطيب لي الروز. صافي ونسد عليها ونقص عليها كيف قلت لكم البوطه على المهل فحال الشمعه، تطيب على راحتها. وراه دغيا كتولي فتيه. هذه راه الجبنه ديال البلاد، راه جبتها البارح من الجنان، من هبطت البارح الجنان مع عمتي، راه جبت منها الجبنه صراحه بنينه بزاف. صافي هي اللي غادي نقطع دابا ونخدم بها. فوالا يا البنات، ها هو الغدا. كيجي صراحه زوين بزاف. داك الروز طاب في ديك المريقه ديال الطنجيه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نتمنى انكم تجربوه، راه ما غتندموش عليه. غادي نشارك معكم دابا شي حاجه بالزربه، صراحه ما صورتهاش لكم قبل. هنايا درت الحرشه رطيجه، شاركتها معكم من قبل، راه غتلقاو الفيديو ديالها في التحت. حرشه عاديه، البيض، الحليب، داكشي فيه ديما. هنايا صوبت مسيمنات ديال الكومبلي وشويه ديال الفرص. صافي وهنايا درنا البغرير. دابا غادي نديو الكوتيل عند عمتي.